السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جديد انفوزي نحكي في عام درت هذا الفيديو باه نشكر اي واحد دار j'aime ولا partage ولا دار حتى vues في المسابقة تاع بودكاست عربي اللي ربحت فيها، ونشكر الموقع تاع بودكاست عربي اللي عطانا la chance pour ما نعرفش نحكي فرنسي، ونشكر مدير الموقع يوسف بعلوش اللي كيعيط لي وحكى معايا وليت. OK. وميرسي ثاني اللي شاركوا معايا في المسابقات كيما رؤوف الحمني ومحمد هضرشي والباقي ما نعرفهمش. Bon, c'est bon، انا رفضت الفيديو ما قال نقول لكم تعيدوا بالصحة والهنا وتقراو بالصحة ثاني.